بغيتي تستثمر في ال Airbnb Booking، احسن نصيحة دائما اللي تنقولها في الكراء اليومي هي الموقع. اهم حاجة هي الموقع، والموقع النابض ديال مراكش راه هو كيليز و l'Hivernage واكيد المدينه. هاد ثلاثة المواقع هي احسن حاجة في الاستثمار. الناس اللي تيقول لك كيليز جاو من اثمنه غاليه، الاثمنه حاليا تتراوح، اللهم بارك، في كيليز 30000 درهم، 35000 درهم في l'Hivernage. بالنسبة لهاد الاثمنه تجي الاغلبية غالي باش ياخذوا des studios. قلت لكم هميزه في قلب كيليز، من القلب ديال كيليز، الموقع بالضبط 3 دقائق على كاري ايدن، 5 دقائق على زارا و 15 دقيقة à pied maximum الجامع فنا. موقع bien situé. عندنا des ستوديوات المساحة ديالهم 56 mètres carrés، 58 mètres carrés، 46، 63 mètres carrés ب les terrasses ديالهم. كاين اللي على façade وكاين على la cour. ال projet déjà كنا بارطاجيناه، بقاو عندنا ربعه، جوج على la façade وربعه لداخل. الناس اللي مهتمين ما تزقلوش هذه الفرصة هذه، راه الثمن جد مناسب ابتداء من 18000 درهم ال mètre carré. مرحبا بكم جميعا والله يسر الجميع.